السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي في كل مكان. سنة أولى إعدادي عاملين إيه؟ أنا معاكم مستر عمرو عبد العليم مدرس الدراسات الاجتماعية. النهارده إن شاء الله هناخد تاني درس عندنا في الجغرافيا وبعنوان الأقاليم المناخية. تعالوا بقى نكمل دلوقتي ونعرف كل إقليم من الأقاليم دي موجود فين بالظبط على الخريطة. ركز معايا في كل كلمة أنا بقولها، هتبقى كل حاجة سهلة بنفس الطريقة اللي إحنا نعرفها مع بعض دلوقتي. طيب بص يا سيدي، إحنا هنفتكر مع بعض كده الأقاليم المناخية اللي كانت موجودة عندنا موجودة من رقم كام لحد كام؟ يعني مثلا الأقاليم الحارة دي كده عرفنا إن هي بتكون موجودة من صفر اللي هي دائرة الاستواء، يعني اللي هي دي كده لحد كام؟ لحد 30. لحد كام؟ 30 شمالا و30 جنوبا. يعني معنى كده الكلام ده اللي انت عايز تقوله لي ان الاقاليم الحاره موجوده كده في المنطقه دي كده بالظبط. حلو، تعالى بقى نعرف ونقسمها بالظبط موجوده في كل منطقه فين بالظبط. اول اقليم عندي اسمه الاستوائي وشبه الاستوائي. انت كنت قلت لي ان ده موجود من صفر لحد 10، يعني من هنا كده لحد هنا كده. طيب تعالوا نمشي كده عند دائره الاستواء كده اهو، نمشي كده عليها. قال لك الحته دي كلها، قال لك دي كده بتكون اقليم ايه؟ قال لك دي كده بيكون اقليم استوائي وشبه استوائي. طيب على نفس الخط ده برضه هنمشي كده عند دائره الاستواء لحد رقم 10 اهو، ده برضو اقليم ايه؟ استوائي وشبه استوائي. طيب على نفس برضو الخط ده كده وهنمشي كده، اللي برضو ده كده بيكون اقليم استوائي وشبه استوائي. يبقى انا عملت ايه دلوقتي؟ انا مشيت مع دائره الاستواء لانك انت قلت لي هي موجوده من صفر لحد 10. طيب اهو، يبقى اول قاره عندي قاره امريكا الجنوبيه من صفر لفين؟ من صفر لحد 10 شمالا وجنوبا، يبقى الحته دي كده. طيب هنا كده قاره افريقيا من صفر لحد 10 شمالا وجنوبا، وبعد كده الجزر اللي هي موجوده تحت عند قاره اسيا دي كده برضو اقليم استوائي وشبه استوائي. دي كده اول حاجه عندنا، وهنكتب جنبيه كده اهو استوائي. طيب وهنا برضو استوائي، وهنا كده برضو استوائي. طيب الاقليم اللي بعد كده انت قلت لي اسمه المداري. طيب هو المداري ده موجود فين بالظبط؟ انت قلت لي اللي هو موجود من 10 لحد كام؟ لحد 18. طيب هنا كده لحد كام؟ 10، يبقى فوقيه على طول هيبقى 18، يبقى كده الجزء ده كله كده. طيب وتحتيه قال لك برضو يبقى الجزء ده كله كده. يبقى من 10 لحد كام؟ اهو 10 لحد 18، يبقى هكتب هنا مداري وهنا مداري. طيب على نفس الخط كده نفس الاتجاه، بصوا كده نفس الاتجاه اهو، يبقى تحت الاستواء اهو هكتب مداري. فوق الاستواء برضو على طول الحته دي كده هكتب ايه؟ مداري. على نفس الخط هنا برضو نفس الخط اهو لحد لما تجي لي هنا والحته دي كده وهكتب مداري. حلو، يبقى ده تاني اقليم عندي. انا عملت ايه؟ انت لسه قايل لي اللي هو من 10 لحد 18. طيب 10 اللي هي فين يعني؟ اللي هو فوق الاقليم الاستوائي على طول اهي، من 10 لحد كام؟ 18، يبقى الجزء ده كده مداري، الجزء اللي تحتيه مداري. طيب عند نيجي مثلا عند قاره استراليا كده الجزء ده مداري. طيب نيجي عند قاره امريكا الجنوبيه كده اللي فوق الاستوائي هقول له مداري، واللي تحت الاستوائي هقول له مداري. تمام. طيب ثالث حاجه عندنا بقى قال لك كده الاقليم الموسمي، وانت برضو قلت لي ان الاقليم الموسمي ده موجود في حته لقيطه كده لوحده وملوش دعوه بحد، وهي ايه؟ جنوب شرق اسيا. ما تيجي نعرف هي جنوب شرق اسيا فين؟ قاره اسيا اهي، ده الجنوب بتاعها وده الشرق ايه بتاعها، يعني موجوده في الكورنر. يعني كده ادي طربوش وادي طربوش، ده كده هنسميه موسمي. طيب عارف انت الطربوشين دول؟ نفس الطرابيش دي موجوده تحت اهي، اهي عند قاره استراليا. نفس الكلام برضه هنكتب ايه؟ موسمي. يبقى كده دلوقتي الاقليم الموسمي موجودين فين؟ هتقول لي كده في جنوب شرق اسيا. يعني ايه الكلام ده؟ طربوشين هنا هم موسمي، وطربوشين هنا هم نفس الكلام برضه موسمي. يبقى الطربوشين موجودين في قاره اسيا تحت خالص، والطربوشين برضه اللي موجودين في قاره استراليا فوق خالص. ده كده خلصنا الاقليم الموسمي، وده مكانه فين على الخريطه. اخر حاجه عندنا بقى الاقليم الصحراوي الحار. ايه ده؟ انت قلت لي ان الصحراوي الحار ده يا مستر بيبدا من 18 لحد 30، يعني واخد الجزئيه دي كلها. يبقى دلوقتي فوق مين؟ هيبقى فوق المداري، يبقى هياخد الجزء ده كده، ده اقليم ايه؟ صحراوي حار. طيب تعالى نمشي كده مع بعض هنا اهو اهي، يبقى فوق ده كده اهو، ده برضو صحراوي ايه؟ هكتب كده صحراوي حار.
طيب تحت هنا ما انت قلت لي برضو تحتيه على طول ده 18 اهو، لحد كام؟ لحد كام؟ من 10 لحد 18، يبقى صحراوي حار. نفس الاتجاه اهو، همشي هنا كده اهو، يبقى صحراوي حار. طيب نفس الاتجاه برضو همشي هنا كده اهو، يبقى برضو صحراوي حار. ده كده بالنسبة للأقاليم الحارة. بمنتهى السهولة عندك هتعرف الرقم ده مكانه فين بالظبط، تمام، وتمشي عليه نفس الاتجاه. ده كده الأقاليم الحارة اللي موجودة عندنا. نخش بقى تاني نوع عندنا من الأقاليم، وهي الأقاليم المعتدلة الدفيئة. وانت قلت لي اللي هي بتبقى موجودة من 45 لحد 30 أو من 30 لحد 45 شمالا وجنوبا اهو. يبقى من 30 اهو لحد 45 شمالا وجنوبا. طيب انت كنت عرفتني حاجه كده في الاقاليم دي، انت قلت لي كده انها في منها في شرق القارات، وفي منها في غرب القارات، وفي منها في ايه؟ في داخل القارات. طيب تعالوا نعرف اول حاجه ايه هو اللي موجود في الشرق ده. هقول لك كده اللي احنا كنا بندلعه بنقول له كده يا صيني. طيب الصيني ده موجود من اللي فين؟ من 30 لحد 45. طيب تعالوا كده نعلمه مع بعض كده. بصوا كده 30 لحد 45 اهو، هنمشي كده على الخط. خط انت قلت لي في الشرق صح؟ يبقى في الحته دي كده، يبقى ده كده الاقليم ايه؟ الصين. طيب نفس الاتجاه اهو، بصوا كده بنمشي في نفس الاتجاه اهي، يبقى ده نفس الاتجاه اهو. هعلمه هنا كده وهكتب كلمه ايه؟ صيني. طيب ماشي، ده كده بالنسبه للجزء اللي فوق. طيب بالنسبه للجزء اللي تحت من 30 ل 45 همشي هنا كده اهو، يبقى الحته كيوزي ده كده هنكتب ايه؟ صين. نفس الاتجاه نفس الاتجاه، الجزء الصغير ده كده هكتب كلمه ايه؟ صين، لانه موجود في شرق القارات، يعني استحاله اصلا الاقيه فين؟ في الغرب، لانك انت قايل لي اللي هو موجود في شرق القارات. ده كده اول اقليم عندي اللي هو الاقليم الصيني. يبقى في الحته دي كده اهو صيني نفس الاتجاه، صيني تحت خالص نفس الاتجاه، شرقي برضو صيني، وهنا برضو صيني، وهنا برضو اقليم صيني. نخش بقى على تاني واحده، وانت قلت لي موجوده في غرب القارات اللي هو البحر المتوسط. طيب هدور طبعا على البحر المتوسط فين، والاقي الاقليم عنده فين البحر المتوسط؟ قال لك اهو. يبقى كده ده اقليم موجود فين؟ اهو من 30 ل 45 برضه. همشي كده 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 اهو ده غرب القاره. يبقى حوالين القاره دي كلها كده هكتب كلمه ايه؟ تحت، اوعى اطلع فوق اهي. هكتب ايه؟ اقليم البحر المتوسط. ده موجود فين قلت لي؟ في الغرب. طيب لما نيجي هنا كده موجود فين في الغرب؟ هنا في نفس الاتجاه نفس الاتجاه اهو، يبقى في الحته دي كده اقليم برضو ايه؟ بحر متوسط. طيب لما ننزل تحت بقى قال لك من 30 ل 45 همشي كده جنب الصيني كده الناحيه الثانيه، برضو بحر او بحر متوسط. طيب تعالى نمشي كده نمشي كده نمشي كده عند القاره دي في الغرب برضه اهو، الحصه الصغيره دي والجزء الصغير ده كده هكتب له برضه كده بحر متوسط. ده كده بالنسبه للاقليم اللي هو موجود في غرب القارات، كله موجود في الغرب اهو، في الغرب في الغرب في الغرب في الغرب. طيب بالنسبه بقى للاقليم اللي هو اسمه الصحاري المعتدله، طيب ده موجود فين يا سيدي؟ قال لك ده موجود في داخل القارات، يعني موجود في الحته دي كده بالظبط اهو، ده اسمه صحاري معتدل. ده كده بالنسبه للاقاليم المعتدله الدفيئه، وموجوده فين بالظبط. نخش على اللي بعده اللي هي الاقاليم المعتدله البارده. انت قلت لي من كام لكام؟ هقول لك كده من 45 لحد 60، يعني موجوده في المنطقه دي كده، في المنطقه دي كده اهو. طيب اول واحد عندي انت قلت لي موجود في شرق القارات. طيب ماشي، من 45 لحد 60 اللي هو شرق القارات. بصوا كده همشي كده اهو يبقى في الحته دي كده. طيب همشي برضو الناحيه الثانيه كده نفس الاتجاه اهو يبقى في الحته دي كده. اسمه ايه؟ معتدل بارد، اللي هو ايه؟ شرق القارات. طيب ماشي، يبقى كده في شرق القارات اهو من 45 ل 60 مشيت كده اهو، يبقى كده ده اللي اسمه الاقليم الايه؟ المعتدل البارد شرق القارات. نفس الاتجاه نفس الاتجاه بتاع ده الناحيه الثانيه اهو، المعتدل البارد شرق القارات. طيب ده كده اول واحد. بالنسبه بقى للي موجود في غرب القارات اللي هو في غرب الايه؟ القارات، اسمه ايه؟ قال لك اسمه غرب اوروبا. يعني ايه يا غرب اوروبا دي؟ قال لك فين اوروبا؟ اهي. فين الغرب بتاعها؟ اهو. يبقى الجزء ده كله كده هنسميه غرب اوروبا، لانه موجود فين؟ موجود في الغرب. طيب تعالوا نمشي كده في نفس الاتجاه برضو
هنا اهو، يبقى موجود فين تاني؟ اهو ده الغرب برضه، غرب اوروبا. طيب لما ننزل بقى في الجزء اللي تحتيه، مش دي برضه قاره؟ قال لك ايوه، يبقى موجود في الحته اللي تحت الصغيره دي كده. هكتب له كده اقليم غرب اوروبا، لانه موجود برضه في غرب القارات. طيب تمام، نيجي بقى لاخر واحد عندي وهو القاري البارد. انت قلت لي اللي هو موجود في داخل القارات، يعني موجود في النص. يعني فين في النص؟ عارف انت الصحاري المعتدله اللي احنا لسه كاتبينها دي؟ فوقيها على طول. يبقى ده اسمه ايه؟ القاري البارد. ده كده بالنسبه للاقاليم المعتدله البارده. اخر حاجه عندنا بقى ناقص لي اقليمين، اللي هو التندرا والاقليم الجبلي. بص يا سيدي، الجبلي دي بقى يعني ايه؟ هعلمك حاجه فيها. اي مكان جبل على الخريطه هقول له اقليم جبلي. يعني وليكن مثلا هنا، مش في هنا كده كنا خدناها في الترم الاول اسمها كده جبال الهيمالايا؟ لو قال لك هنا اقليم مناخي هتقول له كده الجبلي. طيب وخدنا هنا كمان فاكرين اسمها جبال الانديز؟ هقول له كده برضو نفس الكلام، يبقى اقليم ايه؟ اقليم جبلي. ده كده الاقليم الجبلي. يعني هتدور على الجبل فين موجود على الخريطه وتكتبه. طيب انما التندرا بقى، قال لك التندرا ده من 60 لحد 90 فوق، يعني الجزء الشمالي اللي فوق ده خالص، الجزء ده كده. ونفس الكلام برضو هنا، الجزء ده كله ده اسمه ايه؟ تندرا. طيب بالنسبه لتحت، قال لك واخد القاره كلها اللي تحت دي تندرا، واخد القاره كلها اقليم الايه؟ التندرا. يبقى دي كده مكان كل اقليم على الخريطه بالظبط. وعلمتك برضو انك ازاي انت اللي تعرف تجيبه على الخريطه وتعرف تحل الخريطه بمنتهى السهوله. طيب تعالوا كده يعني ايه مراجعه سريعه كده ونعرف احنا عملنا ايه. اول حاجه عندنا الاقليم الاستواء وشبه الاستواء، هدور على خط الاستواء موجود فين بالظبط ويبقى فوقيه وتحتيه. وهنا برضو نفس الكلام، فوقيه وتحتيه. وهنا برضو نفس الكلام، فوقيه وتحتيه. طيب الاقليم المداري، قال لك ده فوق الاستواء، مداري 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 مداري، برضو ايه؟ مداري. طيب الاقليم اللي هو موسمي، قال لك لا انا موجود في حته لوحدي. طيب شايفين انت الطربوشين دول؟ ده اقليم موسمي. طيب الطربوشين بتوع استراليا ده برضو اقليم موسمي. طيب ماشي، انما الصحراوي هقول لك فوق المداري وفوق وتحت المداري، فوق المداري وتحت المداري. ده كده الاقليم الايه؟ الصحراوي. طيب بالنسبه بقى للاقليم الصيني اللي هو في الشرق، ده موجود في شرق القارات. اهو شرق القارات صيني، وهنا برضو شرق القارات ايه؟ صيني. طيب فوقيه على طول معتدل بارد، شرق القارات برضو. طيب فوق الصين هنا على طول شرق القارات برضو اللي هو المعتدل البارد. طيب بالنسبه لغرب اوروبا، قال لك غرب اوروبا اهو تحتيه البحر المتوسط. طيب وهنا غرب اوروبا اهو تحتيه برضو البحر الايه؟ المتوسط. طيب بالنسبه للتندرا، قال لك التندرا فوق خالص لوحده كده، وتحت خالص واخد القاره كلها. طيب الاقليم الجبلي، ما انت لسه قايل من شويه هتدور على الجبل فين، وهقول لك ده اقليم ايه؟ جبل. ده كده كانت مراجعه سريعه على الخريطه اللي هي بتاعت الاقاليم المناخيه بمنتهى السهوله. تعرف تحل اي خريطه تجي لك في الامتحان وانت مطمن. ده كده كان درس النهارده وباقي الدرس بتاع الاقاليم المناخيه. اتمنى تكونوا فهمتوا الدرس معايا وتكونوا ركزتوا في كل كلمه وحفظتوها. ولكن طبعا بقى هقول لك كده قبل ما تقفل الفيديو، انت وهي لازم تعمل اشتراك في القناه لو انت لسه مش مشترك، وتفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل الاشعارات. هستنى الراي بتاعك في كومنت دلوقتي، تقول رايك واللايك بتاعك الجميل. هستناكم في فيديوهات ثانيه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.